سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وقت يدخلكم هاد لا فيديو. بالنسبه لهذا الفيديو اليوم البنات حبيت نعت لكم هاد لا ماشين لافي لا مارك ال جي. كما راكم تشوفوا هاد الماشينه اوتوماتيكيه 100%، يعني نتوما ما ديروا والو، هي دير كل شيء. نتوما ابار تجبدوا الحوايج تاعكم وتنشروهم. حبيت نعت لكم الكيفيه نتاع يعني الاستعمال تاعها، كيفيه الاستعمال تاعها. ويعني كاين بزاف امورات هنا راكم تشوفوا في هاد لي بوطون، يعني كاين اللي يفهم وكاين اللي ما يفهم لهمش. ونوريكم مام الانستالاسيون تاعها كيفاش تجي ان شاء الله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، ونتمنى ان شاء الله يا ربي جميعات وحده ما عندهاش ماشينه لافي اوتوماتيك كيما هذه ربي يرزقها بها ان شاء الله، ولا اللي ما عندهاش كامل ان شاء الله ربي يرزقها في القريب العاجل، سيرتو في هذا البرد. يلا البنات نوريكم كل التفاصيل. قبل ما نشعلها معاكم حنوري لكم هاد لي بوطون كامل واسم فيهم. هنايا عندنا نيفو دو سول هنايا، يعني هذا البوطون هذه كامل ما نخربش فيها انا، يعني نتوما كي تركبوها اكيد راح تكون نيفو. هنا اكيد لا طومبيراتور تاع الماء، يعني واش تبغيو الماء السخون ولا البارد. انا توجور هنا نستعمل السخون والبارد. اكيد الحوايج البنات ما نغسلوهمش غير بالماء السخون يفسدوا لنا. هنا النيفو تاع الماء، هنا عندنا النيفو تاع الماء، يعني من كاين من 1 حتى للسيس كما راكم تشوفوا، يعني 1 2 3 4 5 6. انا توجور كي ما يكونوش عندي حوايج بزاف نستعمل نيفو 4، يعني الماشينه ما قلتلكمش ترفد 13 كيلو. هاي هذه الماشينه هنا ترفد 13 كيلو، يعني ما شاء الله تغسل لكم مام لي كوات، تغسلهم لكم عادي. كما قلت لكم البنات انا توجور هنا الماء ندير نيفو 4 نيفو 4. هنا تعطيكم الوقت نتاع يعني تاع لافاج، يعني تاع الغسيل، كاين من 3 حتى ل 25 مينوت. وانتوما واسم تحبوا. انا اخترت ندير 18 مينوت، يعني لا بليبار تاع الاخر نختار غير 18 مينوت، ما نديرش كامل 25. وهنا الغنساج يعني باش تشلل لكم الحوايج، تحبوا تشلوه اون فوا ولا دو فوا ولا 3 فوا. الا حبيتو يتشلل مليح اكيد ديروا 3 فوا، يعني نتوما والماء الا عندكم، يعني اكيد الا كانت عندكم ريزيرفوار صغيره والماء تاعكم ما راهش يجي كل يوم، ما تغسلوش بها، لاخاطر هاد لا ماشين تكونسومي شويه الماء. راكم تعرفوا لي ماشين لافي يكونسوميو الماء شويه. الوغ كي يكون الماء يجري عندكم، يعني السقايه تسيل تما لي وين تستعملوا الماشينه لافي بيد ما تكونوا حجرتوا الحوايج تاعكم. وهنا اكيد باش تعصر لكم القش مليح مليح. هنايا توجور نختار انا انتونس هنايا كما راكم تشوفوا، نختار هذه توجور باش تعصره لي مليح مليح. هنا عندي باش نيطوايو بها الماشينه لافي. هذا البروغرام ما نخربش فيه، كاين بروغرام 1 بروغرام 2. انا ما نغسلش، يعني هذول ما نخربش فيهم بوحدها مريقله. اكيد البوطونه هنا فاش نشعلوا لا ماشين لافي، وهنا باش نديروا بوز وباش نديروا مارش. هذه هي نورمالمون تكونوا فهمتوني ان شاء الله. راح نبدي معكم نوري لكم كيفاش نستعملوا هاد الماشينه. كما راكم تشوفوا هنا البنات عندي هنا هاد الزوج تاع لي فليكسيبل خارجين منا، كاين تاع البارد، هذا تاع الماء البارد وهذا تاع الماء السخون. يعني هاد لا ماشين تسمش، يعني اوبليجي تكونوا دايرين الانستالاسيون تاع شوفو باش باسكو هي تحتاج الماء البارد والماء السخون في نفس الوقت. يجيو هنا فيها حزوج تاع هنايا شغل فين ندوروا هاد لي فليكسيبل هنايا، هذا تاع الماء الحامي وهذا تاع الماء البارد. وبيان سور تكونوا دايرين هادو كما راكم تشوفوا هنا، هذه وهذه السقاقي هادو، هذه ثاني تاع الماء بارد وحده تاع الماء السخون كما راكم تشوفوا. وكذلك فيها هاد التيو هذا اللي يخرج الماء تاع الماشينه كما راكم تشوفوا هنايا. اول حاجه البنات ديروها بيان سور تكونوا ركبتوا البريز نتاعكم وتحلوا هاد السقاقي هادو، تحلوهم كما هكذا تشعلوهم.
هنا بعد ما كما قلت لكم البنات، انا بعد ما ركبت البريز وشعلت سقاقي، راح نبدا نشعل معكم الماشينه. اول حاجه البنات نشعلوها من هاد البوطونه هذه اول حاجه. هنا نريقلو كما قلت لكم البنات، انا راه شاعله عندي هنا البوطونه غير نتاع الماء البارد، راح نعاود نعفس مره الزوجه كما راكم تشوفوا. هنا يولي عندي بارد وسخون. هنا البنات نختار نيفو نتاع الماء، النيفو تاع الماء شحال راني حابه على حساب الحوايج اللي عندك. توجور نستعمل نيفو 4، يعني ما نعمرش الماشينه حتى كامل بزاف، يعني في النص. هنا راه عندي 15 مينوت على حساب الحوايج الثاني. الا كانوا عندكم مسخين بزاف وتحبوهم ينغسلوا مليح، ولا يكونوا يعني ماشي مسخين غير باش تغسلوهم غسله خفيفه، انا راح نخليها 15 مينوت. يعني هنا عندي الغينساج عندي اون فوا، انا راح نختار دو فوا. هنايا هنا الاسوراج راح نختار انستانت هنايا، وهنا بوحدها كما قلت لكم راها مريقله نورمال. وهنا هذه كامل ما تخربوش فيها هذا البروغرام دو تاع الماشينه لافي، يعني باش تنيطوايا بوحدها. المرحله التاليه البنات راح نعفسوا على هذا البوطونه مارش باش الماشينه تبدي تخدم معنا. فوالا. بالنسبه هاد البنات، بالنسبه لهاد الماشينه يعني من النوع اللي ما ديرش الحس بزاف، ما ديرش الحس كامل بزاف، ما تفيبريش بزاف. يعني دي فوا تنساي بلي راكي دايره ماشينه لافي حتى تصايبي الحوايج تاعك مكملين. هنا قبل ما تبدي تغسلي الماشينه، تقدروا يعني كون تكونوا نسيتوا اي حاجه تقدروا ديروا بوز كيما انا دروك نسيت باش نحط الليكيد. نستعمل ليكيد في الماشينه، يعني استعملوا اي حاجه تحبوا تستعملوها. انا نستعمل ليكيد الخاص بيا اللي مداري نستعمله. نعمل بوشون واحد يعني على حساب الحوايج اللي عندي، ونعاود نبلع على الماشينه تاعي ونعاود ندير مارش. يعني عمليه وسهله بزاف بزاف، ماشي حاجه كبيره، نورمال. وتعطي لك هنا الوقت، هنا الوقت شحال يعني شحال تقعد الماشينه باش تكمل لك كامل الصوالح. دوك بشويه بوحدها تبدي كما راكم تشوفوا تخدم. هنا بالنسبه للبنات اللي قلت لكم الماشينه كما راكم تسمعوا ما دير لا حس لا والو، يعني ما شاء الله روعه. لا مارك ال جي يعني ما شاء الله تاني ما عندي ما نقول فيها. بالنسبه للسعر البنات، هنا في تلمسان هاد لا ماشين 5 مليون 400، يعني 5 ملايين و400 الف هاد الماشينه. هذه هي ان شاء الله البنات. نتمنى اني نكون فدتكم بهذا يعني بهذا الفيديو، يعني هكا باش الاخوات اللي يحبوا يشريوا ولا يكون عندهم استفسار سورتو على هاد زعما لا مارك ال جي. وهذه انا نقول لكم غزروا وشريوها ما شاء الله، والله العظيم روعه روعه روعه. القش تقريبا يخرج لكم ناشف، يعني نتوما غير تنشروه يتهوى وتعاودوا تدخلوه، يعني ما هذه في المشتا ويخرج ناشف. حتى سيرتو هذوك الحوايج الخشن بالبزاف تاع المشتا راكم تعرفوا، مام لي فاست ما شاء الله والله ما تخرج فيهم حتى حاجه تاع الماء، يعني ما تتعبكم ما حتى حاجه. الحمد لله يا ربي على هذه النعمه، ونوصيكم بها. يعني اللي حابه تشري وخايفه ومتردده، انا نقول لك غزري حبيبتي وشري. هذه عن تجربه، كما مانيش مجربتها ما ندير لكمش هذا الفيديو. يلا حبيباتي تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.